تأثرت أسعار الحديد في السعودية بشكل كبير في الآونة الأخيرة بسبب الظروف المتغيرة والأوضاع الأخيرة. فقد كانت أسعار الحديد في المملكة العربية السعودية بقياساته المختلفة كالتالي: سعر طن الحديد يصل حتى 2333 ريال سعودي، سعر حديد تسليح 6 ملي بسعر 2307 ريال سعودي، سعر حديد تسليح وطني 8 ملي ب3393 ريال سعودي، سعر حديد تسليح 10 ملي وطني ب3402 ريال سعودي، سعر حديد تسليح 12 ملي ب3199 ريال سعودي، وأيضا سعر حديد تسليح وطني مع زيادة 16 ملي 3350 ريال سعودي، سعر حديد تسليح وطني 18 ملي 3400 ريال سعودي.